وسهلا. رجعنا تاني للكامب، اخذنا اول رايد الحمد لله، الامور تمام التمام. كان رايد جميل، تشوفوا التصوير طايشي مرة جميل. رحنا مناطق جديدة حلوة، هتشوفوا المقاطع ان شاء الله. نريح نصلي الظهر، وعلى الساعة 2:30 3 نحرك ان شاء الله فور رايد 2. نرجع لكم يا جماعة بعد ما ناخذ البريك حقنا. بس كان كنت ساحرة وقتها ونطلع بالقناة كنا يا ولد مصوتين على المنطقة دي خطير. بس لما تنزل كذا طالع وراك المرجان كله يا مرحب. اخذنا راحتنا، روقنا، نقوشنا شوية اكل، شربنا قهوتنا. ما شاء الله الجو غيم، يعني سبحان الله غيم مع شوية تراب، يعني لازم كوكتيل، فشكله مطر قريب ان شاء الله. يعني السافي لعب فينا لعب والله، يعني ان شاء الله ما يكون في شيء. هذه مشكلة السافي بسيطة. عبينا بنزين، شيكنا كل شيء تمام، نرجع نلبس نجهز امورنا ان شاء الله، نرجع ناخذ راوند 2. يعني ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذه المرة، لأن الاجواء رهيبة. نخلص دي ونكمل. وصلنا المناطق هنا كذا حجرية، وهذا وادي تقريبا، فوادي سهل ما ادري ايش سهل، بس ما شاء الله. يعني احنا دخلنا شرق، هذول الشباب مجمعين هنا. الرحلة كانت حلوة، احنا جينا من ذا الاتجاه سياراتنا كذا تقريبا لنا تقريبا ساعة و3 دقائق ماشيين، 16 كيلو شرق. شيء جميل والله، مناظر جميلة، الجبال اللي هناك العين غير، العين غير يا جماعة، سبحان الخالق. يا مرحب. وصلنا ما ادري وادي صخرة ولا ما ادري شو اسمه. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، الشباب بيريحوا، كله مريح في الظلة. ووادي معليش الأصوات زعلانين مين يوصل أول.
المكان 100. مستورة دائما بتفاجئني، دائما. سبحان الله. مكان جميل يعني. هذا الصخور سبحان الله، اكيد في حيوانات برية، في عظام كثير هنا. عظام هذه يعني، وعظام كبيرة مش عظام بسيطة يعني، حيوانات كبيرة لدرجة انه صعب تخش هنا. سيول، عظام، رملة. خلاص محركين الشباب يمشوا، لا ينسونا بس. يلا كنا زلطنا. Back to the ride. نرجع لكم. تبارك الله. هنا الستوك، هنا مدفنة الستوك. هنا اللي عنده ماكينة ستوك مش لاعب فيها خليه في بحر احسن. وانا منهم طبعا اتعلم، بس ان شاء الله جاي اللعب جاي. عرفنا لهم ايش يبغى لهم. استنوا. هذا الفورد ما شاء الله تبارك الله. صلاة على النبي. هذا الفورد، صلاة على النبي ما شاء الله. هذا معلم. الله يحميك. هذا دايم هنا في مستورة ما شاء الله. ماكينته انا اتوقع انه ستوك ما شاء الله، بس 10 نمر. صلاة على النبي. الله يحميك. شايفين الجو بعد الغبار. الحمد لله انه جينا ما سحبنا يعني. الحمد لله. اليوم جميل، اليوم جميل. احنا في المحكن ما شاء الله تبارك الله. يقول هذا ما شاء الله الصلاة على النبي ما بقى احد في حاله. لا ما شاء الله قفل ملفات ما شاء الله. هذا ستوك الصلاة على النبي. يعجبوني الناس اللي شغلهم عادي يعني. سواقة سيارة قوية. الشباب هنا ما شاء الله مستغربين يعني، شايفين كلهم اغلبهم عندهم